بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. जल्द से दें وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. لا يسمعون فيها
ما قدمت
ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ألم